Mes chers élèves, bonjour, j'espère que vous allez bien. Dans la vidéo d'aujourd'hui, on va faire la séquence 3, lire et produire une affiche. Lecture, identifier et analyser les composantes d'une affiche. فعندنا هاد لو سيبور هذا فيه يعني خصنا واحد الملاحظات تكون ملاحظه دقيقه لهاد السيبور اللي عندنا. فإلا لاحظنا شنو غادي نلاحظوا؟ غادي نلاحظوا كاين واحد لا فواتور، كاين واحد المكتب، كاين واحد الشاز، كاين واحد البالون، كاينين دي بي. يعني هاد الكره ولي بي وتليفون وهاد المكتب تي شنو دلاله علياش؟ على واحد شومبر ديال واحد لونفون اللي هذه هي شومبر ديالو، فيها البلاصه فين يدير لي زيتود ديالو، كذلك فين تيلعب، وكذلك المتنفس ديالو. تتبقى هذه واحد شومبر ديال واحد لونفون ديالنا. فلاحظوا جيدا هاد لا فوتو هادي عندنا فيها واحد لافيش. سي دون سا شومبر كو فوتر enfant fait les pires rencontres. Qu'est-ce que ça veut dire cette phrase؟ يعني شنو بغات تقول لنا هاد لا فراز هادي؟ فهاد لا فراز هادي سي دون سا شامبر، يعني في الغرفه ديالو، كو فوتر انفون، بلي الطفل ديالكم في لي بيغ رونكونتر، تيدير واحد اللقاءات جد يعني جد خيبه بمعنى ديالنا، بجد يعني جد خيبه، ما نقدروش نتصوروها. يعني لقاءات اللي هي تقدر تكون غراب عليه. فكيفاش وهو كاين في الشومبر ديالو؟ حنا تنقولوا ان الطفل ديالنا الوقت اللي تيكون في الشومبر تيكون في مأمن، تنكونوا مرتاحين من جهته. ولكن هاد لافيش اللي عندنا تيقول دون سي دون سا شومبر كو فوتر انفون في لي بيغ رونكونتر، يعني في الشومبر ديالو الطفل ممكن انه يدير لي بيغ رونكونتر، يعني اخيب اللقاءات. فكيف ذلك؟ يعني كيف غيتموا هاد اللقاءات؟ فإلا لاحظنا هنايا في هاد لا فوتو مزيان معنا، فغنلاحظوا انه كاين واحد الشاز، كاين واحد لا طابل، كاين واحد الاورديناتور. يعني هاد اللقاءات وحنايا مخلي الولد ديالنا كاين في الشومبر، فغتتم عبر الكمبيوتر، عبر الاورديناتور. فكذلك كاينه واحد لا فواتور اللي هي هنايا تتبان لينا في هاد لا فوتو هادي، وكاين فيها في الداخل ديالها هذاك لونفون اللي تتكلم عليه هاد لافيش. يعني شنو بغا تقول هاد الدلاله ديال هاد لا فواتور اللي الداخل ديالها هاد الطفل؟ يعني هذاك اللقاء اللي تم في هذيك الشومبر ربما تعرض هذا الطفل هذا يعني بالكونتاكت ديالو مع هذوك الناس اللي كان تيتعامل معهم سور اورديناتور، الاختطاف او بيان يعني العنف او بيان. فهنايا كاين واحد العنف اللي تم على هذا الطفل هذا اللي كان يعني داخل الشومبر ديالو. فمن بعد ما كان واحد التواصلات اللي تمت على عبر الاورديناتور الكمبيوتر، فربما هذاك الوليد خرج وتلاقاه وقعت كارثه. يعني في عصرنا الحالي فتنشوفوا ان كاينين اختطافات، تيحيدوا لهم الكلي، تيحيدوا لهم. فهذا هو الموضوع، وهذا هو صلب الموضوع اللي كاينين هاد الايحاءات اللي كاينين هنايا. فهاد اللي هاد المجسمات اللي موضوعه، فما موضوعاش هباء منثورا، ولكن كل حاجه عندها دلاله. فهاد لي بي، كذلك البالون، لورديناتور، هاد الشومبر، فالايحاءات انها شومبر ديال واحد الوليد ولا واحد البنيته اللي هو مينور ولا صغير. فكانت هاد لافيش ديالنا هي عنوان اللي ملخص لنا كل ما تيدور في هاد الشومبر. يعني سي دون سا شومبر كو فوتر انفون في لي بيغ رونكونتر، يعني في الغرفه ديالو الولد ديالكم تيدير اخيب المسائل بهاد اللقاءات ديالو مع الناس الغرباء في هاد المجال ديال العولبه. فانتبهوا ونحترسوا. كيف ما قلت لكم غادي نمشيو نجاوبوا على لي كيسيون ديال j'observe et je comprends. j'observe la fiche et je complète le tableau suivant. فعندنا هاد لو تابلو اللي عندنا فيه 3 كولون وعندنا هاد لي لين. ف بارتي دو لارشيف، هذاك لارشيف اللي عندنا élément d'analyse يعني عناصر اللي غادي نحلوها. interprétation، l'interprétation. فعندنا تكست وعندنا لي زيماج. هذاك التكست فقط عندنا سي دون سا شومبر كو فوتر انفون في لي بيغ رونكونتر. بالنسبه لي بيغ يعني هي المسائل الخيبه،
المسائل اللي ما تقدروش تصوروها، يعني تيقدر يديرها هذاك الوليد ديالنا ولا ديك البنوته. فعلى كل التكست عندنا فيه تيتر، سلوغان، سورس، تيبوغرافي. فبالنسبه للتيتر ديالنا، لو تيتر ديالنا هو، فهذا هو لو تيتر: C'est dans sa chambre que votre enfant fait les pires rencontres. هذا هو لو تيتر. سلوغان، كاسكو سا فو دير سلوغان؟ بمعنى نقدروا نقولوا انه شعار، شعار اللي غادي نلقاوه في هذيك الفوتو اللي غادي نرجعوا ليها نحدوا لكم. فهذا هو سلوغان، يعني هذا هو واحد الشعار اللي منزل على هاد لا فوتو. شنو تيقول؟ فيزون دانترنت ان ليو بلو سيغ، لنجعل من الانترنت موقعا اكثر امان. faisant d'internet un lieu plus sûr، لنجعل من الانترنت موقعا اكثر امانا. فهذا هو سلوغان، غادي تنقلوا هذا العنوان، هذا هو سلوغان. اما فيما يخص سورس، شنو هو السورس؟ وهو المرجع ديالنا. المرجع، فغادي نرجعوا لا فوتو كذلك باش نعطيكم المرجع. اكسيون انوسونس، اكسيون انوسونس. فهاد الاكسيون انوسونس فربما هي اللي جمعيه متكلفه بها او منظمه هي اللي متكلفه انها عملات على حساب هاد الوليدات هادو اللي تيوقعوا في العنف اللي تيتم عبر المواقع ديال التواصل الاجتماعي. دونك سورس ديالنا كيف ما قلت لكم هو اكسيون انوسونس. فها هي دي لو تيتر: C'est dans sa chambre que ainsi de suite. سلوغان: faisant d'internet un lieu plus sûr، يعني لنجعل من الانترنت موقعا اكثر امان. سورس: اكسيون انوسونس. تيبوغرافي: نوع الكتابه. تيبوغرافي هو نوع الكتابه. اون افيش، يعني هذه الكتابه اللي جبرنا تما كاينه اون افيش. فغادي ندوزو دابا حاليا لي زيماج. لهاد الايماج نشوفو لي كولور. الكولور غادي نرجعو كذلك لا فوتو. فإلا تمعنا في هاد لا فوتو هادي فتنلقاو لي كولور اللي فيها يعني عاتمين، يعني اللون ديالهم غامق، ما كاينش ليكليراج، ما كاينش الاضاءه اللي زاهيه ولا مخليه الاضاءه منوره، بالعكس نشوفوا الوان قاتمه، وكذلك كاينه العتمه والظلمات. فهو بالنسبه الكولور دو فون طلب لينا اننا نحدوا لي كولور دو فون، يعني الالوان ديال العمق. فالالوان ديال العمق تلقاوهم فيهم السواد، يعني كاين الوان يعني سواد، وكاين داكن غامق، فهادو هما الالوان اللي كاينين. فبالنسبه لا لوميير يعني الاضاءه، فإلا لاحظتوا ما كاينش واحد ليكليراج اللي هو كاينه ليكليراج واضحه وكاين النور اللي هو شاعل. فإلا لاحظتوا مزيان فهو الضوء كان هنايا خافت، يعني الاضاءه اللي كانت فابل، ما كانش واحد ليكليراج اللي هو واضح وباين. فهاد الايحاءات توحي ان يعني هذيك السرقه اللي تتم للاطفال يعني من وراء الشمس، يعني هكا من التحت لتحت كيف ما تنقولوا حنايا تتوقع من التحت لتحت. فما ربما وصلنا لدرجه اننا تيسرقوا الوليدات في وسط النهار، ولكن هنايا بغاو يوحيو ان هذا الشيء تيتم في الظلمات، يعني من وراء حجاب. فهنا كاين عندنا بالنسبه لي كولور دو فون عندنا داكينين، واللوميير عندنا كذلك يعني الاضاءه تري فابل، ما كانش اضاءه يعني اللي هي واضحه. وبالنسبه لي بيرسوناج اللي كاينين هنايا في لا فوتو فقط تنتكلموا على واحد لونفون، يعني كاين هنايا واحد لونفون اللي هو يقدر يكون مينور، يعني باقي صغير. بالنسبه لليو فين كاين هادشي، هاد لو حنا تنتكلموا على شومبر ديال سا شومبر، يعني شومبر ديال هاد لونفون اللي هو مينور. اذا غادي نملؤوا هاد الجدول هذا بالنسبه لي زيماج. كولور دو فون كيف ما قلت لكم الانواع ديال الالوان ديال العمق اللي عندنا تما قلنا سومبر اللي هي داكنه، اوبسكوري اللي كاينه واحد لوبسكوريتي اللي هي القتامه، كاينه لوبسكوريتي. بالنسبه للوميير تري فابل، يعني كاين يعني اضاءه ضعيفه جدا. لي بيرسون تنتكلموا على ان انفون مينور، انفون يعني ان انفون مينور. وبالنسبه لليو اللي تنتكلموا عليه المكان، فدون لا شامبر دو لونفون،
dans sa chambre يعني dans la chambre de l'enfant. فحاولت انني نكتب لكم يعني نعمل لكم الجدول نملئ لكم الجدول. عندنا partie de la fiche les éléments d'analyse. Interprétation. عندنا titre كيف ما قلت لكم c'est dans sa chambre que votre enfant fait les pires. C'est dans sa chambre que votre enfant fait les pires. هذا هو le titre. أما بالنسبة slogan فهو faisons d'internet un lieu plus sûr. faisons d'internet un lieu plus sûr يعني نعملوا من الانترنت موقع أكثر أمان. بالنسبة للسورس action innocence. action innocence. typographie عندنا une affiche. une affiche. أما بالنسبة لزماج فعندنا الكولور دو فون يعني الكولور اللي في العمق سومبر وكذلك اوبسكوريتي كاينه واحد العتمه. lumière très faible très faible. les personnes un enfant mineur. lieu dans la chambre de l'enfant dans la chambre de l'enfant. فبهكا غنكون نجزت لكم هذا الجدول هذا طلبا منكم. فهذا هو اون جلوبال الجدول ديالنا. نتمنى انكم تمكنوا من انكم تفهموا هذا الدرس اللي هو بسيط وهذا هو الملء الجدول ديالو. وكذلك نتمنى ان الجميع يستفد ويكون تمكن انه يسجل ويدون وكذلك يفيريفي لا ريبونس ديالو اللي كان جاوب عليها ويلقاها كذلك موافقه وموالمه مع هاد الاجوبه هذه. bon courage bonne chance à tout le monde. Séquence 3, lire et produire une affiche. Petite B, je réagis en remplissant le tableau suivant. شنو عندنا في هذا التابلو هذا؟ عندنا 2 colonnes et 3 lignes. Proposer un titre à cette affiche. يعني المطلوب منا اننا نقترحوا واحد العنوان لهاد لافيش ديالنا. فهذه هي لافيش اللي مطلوب منا اننا نقترحوا لها عنوان او بعض العناوين. فالعنوان المقترح الاول هو enfant en danger يعني طفل في خطر ولا enfant en péril. كذلك نعطيو عنوان اخر les naissances de nos enfants les naissances de nos enfants. ou bien كذلك نقدروا نعطيو كعنوان la sécurité de nos enfants يعني الامن ديال الاطفال ديالنا. ou bien كذلك نعطيو واحد الاقتراح اخر comment protéger nos enfants يعني كيفاش نحميو الاطفال ديالنا. وكذلك نديرو aide à nos enfants مساعده للاطفال ديالنا. كاينين عندنا بزاف ديال العناوين اللي نقدروا نقترحوهم كعنوان لهاد لافيش هذا اللي عندنا. ou bien luttons contre la violence des enfants de nos enfants luttons contre la violence de nos enfants. فغادي نعاود لكم هاد العناوين المقترحه اللي نزلت لكم. نقدروا نديروا enfant en danger enfant en péril وكذلك les naissances de nos enfants la sécurité de nos enfants comment protéger nos enfants وكذلك aide à nos enfants luttons contre la violence de nos enfants. فهادو كلهم عناوين مقترحه. عندنا سؤال مطروح ثاني انديكي لي دونجي دو الانترنت يعني حدد لنا المخاطر ديال الانترنت. فاليونا بوكو غنقدروا نحطوا بعض النقاط اللي هما تيكونوا من بين لي دونجي ديال الانترنت ك لا فيولونس العنف ضد الاطفال لارسيلمون يعني شنو هو لارسيلمون وهو التسلط وكذلك اشا اي فونت دو لونفون. فكيف ما تشوفوا انه وصلنا لدرجه ان الوليدات ديالنا ولاو تيتباعوا ويتشراو تيتحيد لهم لي كيلي ديالهم. فكاينين بزاف ديال الحاجات اللي هما دونجي خطر على الوليدات ديالنا وتتوقع يعني عبر الانترنت. فكيف ما قلت لكم لا فيولونس اللي هو العنف لارسيلمون اللي قلنا حنايا التسلط اشا اي فونت دو لونفون اللي تيكونوا هادوك لي بيرسون تيكونوا مينور تيكونوا قاصرين تيوقع فيهم هاد المسائل هادو. وكاينين بزاف عاد
غادي نحاول انني ننزلهم لكم مكتوبين. غادي نشوفوا السؤال المطروح اللي هو الثالث: proposer des actions et entreprendre pour protéger les jeunes sur internet. يعني هنايا عطيو واحد بعض الاقتراحات باش نأمنوا ولا نحافظوا على الوليدات ديالنا من الانترنت. فبالنسبه لنا الصوره المقترحه اللي شفنا فيها داك لافيش، كان هذاك الطفل في السياره يعني مختطف ولا وقع ليه واحد العنف جسدي، وبيان يعني كاين تما تيبان ظهر لينا وكاين واحد العنف على هذاك الوليد في الشومبر ديالو. اذا مادنا بغينا نديرو واحد دي بروبوزيسيون يعني نقترحوهم باش نبروتيجيو الوليدات ديالنا. فاول اقتراح انه خصنا يكون هذاك لورديناتور يكون بعيد على الشومبر ديال الوليدات ديالنا. يعني نقولوا pour protéger les jeunes sur ordinateur il faut installer ou bien brancher هذيك l'appareil ديالنا الاورديناتور au sein de la maison، يعني au sein في الوسط ديال لا ميزون، يعني ماشي ما يكونش في سا شامبر، في لا شامبر ديال لونفون ديالنا. كونترول بارونتيل. شنو هو الكونترول بارونتيل؟ يعني هو هذاك المراقبه ديال الوالدين، خاص يكون الكونترول بارونتيل. وكذلك on peut bloquer les sites web qui ne sont pas fiables. شنو تتقول هذه الجمله هذه؟ خاصنا نبلوكيو يعني المواقع ديال الانترنت اللي هما غير هادفين واللي هما يقدروا كالمواقع الاباحيه وغير ذلك، نبلوكيوهم تنمشيو لعند الخدمه ديال هاد المواقع مثل سفاري وبيان جوجل وهكا. فتندخلوا تنطلبوا منهم يعني لي زونفون اللي الاج ديالهم ما تيتعداش هاد السن ديالهم، ما يبقاش يبان لهم هاد لي سيت هادو. فهذه طريقه كيفاش نديرو تنبروتيجيو لي زونفون ديالنا. فغادي نعطيكم هاد لي النقط كاملين مكتوبين. petite B je réagis en remplaçant le tableau suivant. عندنا هذا هو لو تابلو اللي كان في الباج 40. proposer un titre à cette affiche. يعني غادي نعطيو كيف ما قلت لكم اقتراحات ديال واحد العنوان. فما غاديش نعطيكم عنوان، ولكن غنعطيكم عناوين كثيره بحكم انه ما يكونش تنزلوا كلكم واحد العنوان واحد. فنقدروا ندرجوا كعنوان enfant en danger يعني طفل في خطر، enfant en péril كذلك نفس المعنى، luttant contre la violence des enfants يعني لنتحد ضد يعني العنف ضد الأطفال، la sécurité de nos enfants، la sécurité de nos enfants، comment protégeons nos enfants، les naissances de nos enfants. وكذلك عندنا آخر شيء aide à nos enfants يعني المساعدة لوليداتنا. فنحاول أنني نكبر لكم. فهادو هما enfants en danger، enfants en péril، luttons contre la violence des enfants، la sécurité de nos enfants، comment protégeons nos enfants، les naissances de nos enfants، aide à nos enfants. كل هادو ما هما إلا اقتراحات وعنوان لهذاك لافيش اللي عندنا. indiquer les dangers de l'internet يعني نحدو المخاطر ديال الانترنت. فالمخاطر ديال الانترنت فراه هي عديده من غير اننا نشوفوا الايجابيات ديال الانترنت. فعندنا كمخاطر لا فيولونس العنف، لارسيلمون كذلك التسلط، اشا اي فونت البيع والشراء في لي زونفون مينور، لي ميساج انتروسيف اي دونجورو دوك الرسائل اللي تيجيو لينا اللي تيكونوا رسائل اللي هما ما تيكونوش في الصالح ديال الوليدات. مثلا فعندنا كذلك لي ميساج انتروسيف اي دونجورو يعني دوك الرسائل اللي تيمروا عبر الانترنت تيكونوا مشاكل اللي نقدروا نوقعوا في مشاكل غير بهذاك التواصل ديال لا ميساج. يقدر الولد يدخل في شي عقيده من غير الدين ديالو، يعني حين تيتواصل بالرسائل تيوصلوه يقدروا يوصلوا شي حاجه اللي هي تقدر تخرجوا حتى من الدين ديالو ولا المله ديالو. يوصل الموصل انه يتعلم هذوك اللعبه كلعبه مريم اللي تؤدي حتى الموت. يعني كاينين رسائل اللي تمروا عبر الانترنت اللي ماشي في الصالح ديال الابناء ديالنا. كذلك عندنا دي كونفرساسيون دونجوروز يعني كاين محادثات اللي تيكونوا دونجوروز فيما معناه اللي
تيدخل في هذا الميساج اللي قبله لو ريسك دارسيلمون اون لين، يعني لو ريسك هذاك الخطر ديال التسلط اللي تيكون عبر يعني في اون لين على الخط. سيت انترنت بور ادولت او الليغو، يعني هادوك المواقع ديال الشباب اللي هما مراهقين و الليغو، فتنقدروا نصيبوهم انهم تيدخلوا المنابر او بيان تيدخلوا لواحد المواقع اللي هما اباحيه، يدخلوا المواقع اللي هي ماشي في المصلحه ديالهم. فهادو كلهم دي دونجي بالنسبه تيعطيها الانترنت لهاد الوليدات هادو، فنحتاطوا. La violence, l'harcèlement, achat et vente des enfants mineurs, messages intrusifs et dangereux, des conversations dangereuses, le risque d'harcèlement en ligne, sites internet pour adultes ou illégaux. سؤال ثالث: proposer des actions à entreprendre pour protéger les jeunes sur internet. يعني عطي واحد الاقتراحات اللي تقدر تأمن لينا الوليدات ديالنا الكونتاكت ديالهم مع الانترنت. فكاينين هنا بليزيور نوت اللي ممكن انكم تعتمدوها باش نحيدوا هذاك لو دونجي على الوليدات ديالنا بعلاقتهم مع الانترنت. فعندنا هاد لي نوت هادو كاين كونترول بارونتال. On peut bloquer les sites web qui ne sont pas fiables, يعني qui ne sont pas garantis. Évitez de laisser un jeune enfant seul devant l'écran. Placez toujours l'ordinateur dans une pièce commune et surtout pas dans la chambre de l'enfant, afin de regarder un œil sur ce qu'il fait. Et encadrer l'utilisation d'Internet, nombre d'heures autorisées par jour. يعني l'horaire تندخلوا في l'horaire ou bloquer les sites déconseillés. فهاد لي زانفورماسيون هادي يعني كونترول بارونتال. شنو تيعني لنا؟ وهو المراقبه الابويه ديال الابوين الام والاب. كذلك اون بو بلوكي لي سيت ويب كي نو سون با فيابل، خصنا نبلوكيو هادوك لي سيت ويب المواقع ديال الانترنت اللي ما هماش هادفين، حنا تنعرفوهم انهم ماشي هادفين وماشي غارونتي فتنبلوكيوهم. éviter de laisser un jeune enfant seul devant l'écran، يعني نحاولوا اننا ايفيتيو، يعني نتجاوزوا اننا نحطوا الوليد ديالنا ولا البنوته ديالنا يعني امام واحد ليكرون ولا امام واحد الايباد ويكون بوحديته. فدائما خصنا نحطوه في واحد بلاسي توجور لورديناتور دون ان بيس كومون، يعني نحطوا هذا الاورديناتور ديالنا في واحد المكان اللي هو يكون مشترك في الدار، هكا يكون مشترك. اي سورتو با دون لا شومبر، ما نحطوش لهاد الوليد في الشومبر ديالو افان دو ريغاردي ان اوي سور سو كيل في. ومره تنجيو تنديروا واحد الطليله تنشوفوا هذاك الوليد شنو تيدير. يعني هذا يعني من بين سميتو لي بروبوزيسيون باش نبروتيجيو لي جون سور internet. Encadrer l'utilisation d'internet nombre d'heures autorisées، يعني تنمشيو نحدوا الاستعمالات ديال هادوك لي زور اللي غيستعملهم هذاك الوليد، يعني بار جور على حسب النهار. وكذلك نبلوكيو لي سيت ديكونسيي، ونبلوكيو هادوك المواقع اللي يعني غير مصرح ليهم ولا غير ما فيهمش الافاده لوليداتنا. نمشيو نبلوكيو لي سيت ديكونسيي. Contrôle parental. On peut bloquer les sites web qui ne sont pas fiables, garantis. Évitez de laisser un jeune enfant seul devant l'écran. Placez toujours l'ordinateur dans une pièce commune et surtout pas dans la chambre afin de regarder un œil sur ce qu'il fait. Encadrer l'utilisation d'Internet, nombre d'heures autorisées par jour, horaire. Bloquer les sites déconseillés. فهادو كلهم كيف ما قلنا c'est des propositions, des actions à entreprendre pour protéger les jeunes sur Internet. Si je complète le texte suivant. Il s'agit d'une affiche produite par... Elle met en avant, elle vise à mettre en garde
contre. فعندنا هنايا مطلوب منا أننا نملؤ الفراغ بما يناسب. فغادي نجيو نشوفو il s'agit d'une affiche produite par Action énonce. Action énonce. Elle met en avant l'enfant. Elle vise à mettre en garde les dangers de l'Internet contre la sécurité de... Petite C, je complète le texte suivant. Il s'agit d'une affiche produite par... Elle met en avant. Elle vise à mettre en garde contre. فالمطلوب منا في هذا التساؤل هذا أننا نملؤ الفراغ بما يناسب. Il s'agit d'une affiche produite par Action énonce. هي اللي كاينة في الصورة اللي في الخلف. Action énonce. Elle met en avant l'enfant, يعني تعطي الأولوية للطفل. Elle vise à mettre en garde شنو تعطينا la sécurité de l'enfant contre ضد أشنو ضد les dangers de l'internet ضد les dangers de l'internet. فهذا هو الجواب. Je complète le texte suivant. Il s'agit d'une affiche produite par Action énonce. Action énonce. Elle met en avant l'enfant. Elle vise à mettre en garde la sécurité de l'enfant. La sécurité de l'enfant contre les dangers de l'Internet. Contre les dangers de l'Internet. فبالنسبة je retiens عندنا l'affiche est un moyen d'expression et de communication. Qu'est-ce que ça veut dire? وأن هاد l'affiche وهي وسيلة تعبير التواصل. وكذلك c'est un support porteur de son. وهي واحد الدعامة تحمل معنى. Pour cette raison, لهذا السبب, il est essentiel de dégager من الضروري أننا نستخرجوا tous les éléments qui la composent et de l'interpréter. يعني نستخرجوا جميع العناصر اللي تتكونها وأننا نفسروهم ونحللوهم. Ensuite, ثم, pour comprendre le message véhiculé. من أجل فهم الرسالة الممررة وهو le message véhiculé. من أجل فهم هذيك الرسالة الممررة. غادي نرجع لكم الصورة. عندنا le texte et l'image sont complémentaires. فعندنا الصورة النص والصورة مكملين لبعض. يعني كاينة علاقة تكامل وترابط هنايا. فالصورة تتكمل لنا هذيك الكتابة اللي تتسمى لافيش. La première est illustrée par la deuxième. شنو قلنا أن الأولى الأول اللي هو النص موثق بالثاني اللي هو الصورة. الأول اللي هو النص موثق et illustré par la deuxième موثق بالصورة. فغادي نعاود لكم بواحد العجالة هاد جو روتيان اللي خصكم تفهموه. فاحنا كنا في الدرس ديال العيون دابا ولينا في هذا ننتبهوا أنكم لافيش خصكم تعرفوا qu'est-ce que ça veut dire l'affiche وكيفاش خصنا نستخرجوا كاع لي كومبوزونت ديال هذاك لافيش في هذيك الصوره مع هذيك الكتابه وكل حاجه شنو تتعني. فما تستهنوش بهاد انكم تعرفوا لافيش وصافي فقط، بالعكس فانتبهوا. فكاين هنايا تدقيق وكاينين مازال دروس متواليه. لافيش est un moyen d'expression et de communication كيف ما سبقت قلت لكم، وهي وسيله تعبير وتواصل. C'est un support porteur de son. قلت لكم بأن هذا عام تحمل واحد المعنى، تتكون عندها واحد المعنى. فعلى سبيل المثال حنايا عندنا هاد لونفون اللي تيحمل لنا واحد لا تابلت، وعنده واحد الكتابه اللي مكتوبه ليه سور تابلت. يعني هذه هي اللي تتسمى لنا لافيش ولكن كذلك تنسميوها سلوغون. شنو هو؟ هذا تيبان لنا عنوان ولكن هو تيسمى سلوغون حين تكتب واحد الصيغه بغيف تيكون مختصر وتيكون عنده معنى اللي تيتوصل اللي دغيا تيوصل مع الصوره. ملي تنكتب واحد الميساج مع الصوره فتيكون هذاك الميساج تيوصل واحد السرعه دقيقه. غنشوفوا لافيش est un moyen d'expression et de communication. C'est un support porteur de son.
ووسيلة تعبير وتواصل، وكذلك دعامة تحمل معنى. pour cette raison، من أجل هذا السبب il est essentiel de dégager، يعني ضروري أننا نستخرجوا tous les éléments qui la composent et de l'interpréter، يعني خصنا نخرجوا جميع العناصر اللي تكوننا هاد اللي تنشوفوا هاد السيبوغا هادي اللي تتكونها ونفسروها ونحلوها. لاش زعما علاش غادي نستخرجوا هاد لي زيليمون كاملين؟ من اجل فهم الرساله الممرره، وهي كومبروندر لو ميساج فيكولي. هذا بغاو يمروا لينا واحد لي ميساج، يعني واحد الرساله، من اجل يعني هاد لونفون اللي هاز هاد لا تابليت وهاد ليكريتور بالخضر وهاد كلشي اللي تشوفي كل حاجه وعندها الهدف ديالها علاش منزله في لا فوتو. دونك نقولوا حنا قلنا بان لو تكست، هاد التكست هذا اي ليماج، هاد الصوره هادي سون كومبليمونتير، راه متكاملين مع بعضيتهم. لو بروميير اللي هو النص illustré par la deuxième، يعني هاد النص راه موثق بالصوره، هاد النص راه موثق بالصوره. فإلا لاحظنا في هاد لافيش سورفي، ولا تنقولوا سلوغان سورفي برودون سي سورفي انتيليجون، يعني التصفح الآمن هو تصفح ذكي. التصفح الآمن هو تصفح ذكي. باش نعرفوا هاد العبارة شنو، هذا تيتسمى سلوغان. اكسيون انوسونس اكسيون انوسونس قلنا شنو هو؟ قلنا هو سورس، هو الجمعيه او بيان المنظمه اللي دارت لينا، اللي حامله هذا الشعار هذا وتدافع لنا على الطفوله، وكاين كذلك تيبان لكم كاين واحد اللوغو، يعني واحد الفيليل هذا، وكاين واحد المربع اللي هو بهذا الكولور هذا. فهذا تنقولوا حنا كاين واحد اللوغو، كاين واحد سورس، وكذلك كاين واحد اكريتور، كاين واحد لا فوتو. هادو كلهم دي كومبوزونت، مكونات تتكون منها هاد الصوره ديالنا وبالدعامه اللي عندنا إليمون أورينتون لا ليكتور، يعني العناصر الموجهة للقراءة. العناصر الموجهة للقراءة، جو سيت tous les éléments qui composent l'image، نستخرج جميع المكونات اللي تتكون لنا هاد ليماج ديالنا. فشنو هو الملاحظ في هاد الفوتو هادي اللي عندنا؟ العناصر اللي عندنا كيف ما سبقت وتكلمت معكم، عندنا واحد الولد، يعني واحد الطفل اللي هو تيحمل لينا هاد طابليت اللي مكتوب فيها واحد الجمله، واحد لا فراز اللي سورفي برودون سي سورفي انتيليجون، بمعنى التصفح الآمن هو تصفح ذكي. وكذلك تنشوفوا كاينه واحد الجمله اللي هي اكسيون انوسونس اللي دائما تندرجها لكم في سورس. وعندنا كذلك هذا اللي تنسميه لوغو، كاين واحد الفيليل وكذلك واحد الاطار بلون بنفسجي تندخلوه في لوغو. إليمون أورينتون لا ليكتور، يعني شنو معنى هادي؟ وهما العناصر الموجهة للقراءة. العناصر الموجهة للقراءة، نشوفوا السؤال مطروح جو سيت تو لي زيليمون كي كومبوز ليماج، نذكر ولا نستخرج جميع العناصر اللي تتكون لنا الصورة. فالصورة كيف ما تشوفوا هناك الطفل اللي تحمل لنا واحد التابلت اللي مكتوب عليها واحد لا فراز سورفي برودون سي سورفي انتيليجون، يعني التصفح الامن هو تصفح ذكي. وكذلك نوجدوا ان كاينه واحد الكلمات اللي هما اكسيون انوسونس. هذا هو المرجع ديال هذه الكتابه اللي كاينه. وكذلك كاينه تنشوف واحد اللوغو اللي هو صغير، كاين واحد الفيليل، واحد الاطار اللي هو بالبنفسجي. فكل شيء هادو تندرجوهم. فالمطلوب منا اننا نستخرجوا جميع العناصر اللي تتكون لنا الصوره. فغادي ندرجها معكم ان شاء الله تعالى. تنلاحظوا ان بيتي انفون كي بورت اون تابلت كي ريغارد او ديسو، وعندنا لوغو اللي هو هذا، وعندنا كذلك هذا سلوغان يعني سورفي برودون سي سورفي انتيليجون، هذا هو سلوغان. وكذلك عندنا واحد لوغو اللي هو هذا، عندنا اكسيون انوسونس، عفوا هذا هو اللوغو، وعندنا هذا هو سورس اكسيون انوسونس. وصافي هادو هما فقط العناصر اللي هما تيوجدوا لنا في هاد لا فوتو هادي.
فكيف ما جاوبت لكم على الأسئلة شفويا دابا كتابيا جو cite tous les éléments qui composent l'image وهذا طلبا منكم. Un petit enfant qui porte une tablette et qui regarde déçu. Slogan هو surfait prudent c'est surfait intelligent. وكاين عندنا الكولور ديالو en vert. اللوغو راه وريتو لكم. Source action énonce innocence. Les personnes qui l'en font, typographie, écriture, standard en gras. Typographie, écriture, standard en gras. فهادو حاولت أنني ننزلهم لكم وندقق لكم في جميع لي زيليمون لي كومبوزونت باش ما ننساو حتى شي حاجه. فعندنا un petit enfant qui porte une tablette et qui regarde déçu. Slogan surfait prudent c'est surfait intelligent. الكولور ديالها en vert. Logo source action innocence. Personne enfant typographie écriture standard en gras. Interroge les éléments relevés pour comprendre le message véhiculé. فشنو السؤال المطروح هنايا؟ أتساءل على العناصر التي استخرجت من هذه الصورة هذه اللي في الأعلى من أجل ماذا؟ من أجل فهم الرسالة الممررة. فكيف ما قلت لكم الرسالة الممررة هنا شنو كانت هي surfait prudent c'est surfait intelligent. شنو المعنى ديالها؟ هو التصفح الامن، هو تصفح ذكي. هذه عباره تقول باننا خصنا ننتبهوا لوليداتنا لا قل ولا اكثر. فغادي ندرجوها في هذا الجواب. Interroger les éléments relevés pour comprendre le message véhiculé. الرسالة الممررة كانت surfait prudent c'est surfait intelligent dont l'objectif est informer les jeunes sur l'aspect positif et négatif de la navigation en ligne. يعني كذلك السلبيات والإيجابيات ديال النافيغاسيون اون لين، يعني من تنكونوا نبارطاجيو ولا تنكونوا نافيغيو في الانترنت اون لين. فهذا هو كل ما يخص الصفحه 40. Petite B. J'analyse cette affiche pour en dégager le message véhiculé. شنو تيقول هذا السؤال هذا؟ أحلل هذا الافيش، يعني أحلل هذا الافيش اللي عندنا من أجل استخراج الرسالة الممررة، يعني pour en dégager le message véhiculé، من أجل استخراج الرسالة الممررة. فبالنسبة للتحليل ديالنا غادي نبقاو نحلل معكم هاد الافيش اللي عندنا. فأحلل هاد الصورة اللي تتضمن لينا الكتب. لاحظتوا عندنا هنايا واحد المفتاح اللي هو كبير، فوق منه كتيبات، وكذلك عندنا أشخاص على مختلف الأعمار ديالهم، يعني عندنا الشباب وكذلك عندنا لي زاجي وعندنا لي فام، عندنا لي جون لي زوم لي غارسون لي في، عندنا هما لي في لي غارسون لي زوم، عندنا لي فام. فهنايا إلا لاحظتوا ما عندناش واحد الشريحة اللي هي مقصودة، بالعكس عندنا مختلف الأجناس وعندنا مختلفين هنايا. وكذلك عندنا واحد المفتاح اللي هو كبير فوق منه الكتيبات. فغادي نمشيو نرجعوا لهاد الكتابه اللي معطيه لنا هنايا مكتوب éducation clé pour l'avenir. فغادي نلاحظوا éducation clé pour l'avenir، ما قلناش ما كاتبينش l'éducation c'est le clé pour l'avenir، فكاتبين éducation 2 points clé pour l'avenir. فهاد العنوان المتواجد في لافيش، المغزى من هذا العنوان هذا هو أن ليدوكاسيون هو أو الدراسة أو التعليم أو التعلم، كلهم مصطلحات يعني تيصبوا في نفس الاتجاه. هو مفتاح، هو واحد المفتاح للمستقبل اللي غادي يفتح لنا وخلينا نولجوا المستقبل بكل أريحية ويفتح لنا البيبان ديالو. دونك يعني تيقول هذا العنوان هذا اللي في هذا لافيش هو أن الدراسة ولا لاحظتوا أن كل حاجة تتعلق بالدراسة، كتيبات، كتب مختلفة على حسب مختلف الأجناس، اللي من خلال هذا العنوان وهذه الصورة فهناك علاقة ترابط وتكامل ما بين هذا العنوان éducation clé pour l'avenir وهذه الصورة.
هناك علاقة ديال الترابط والتكامل ما بين العنوان وكذلك الصورة. يعني أن ليدوكاسيون المغزى من هاد لافيش اللي عندنا هو أن ليدوكاسيون المغزى منه أن ليدوكاسيون أو الدراسة أو التعليم هو مفتاح ديال المستقبل والولوج للمستقبل بكل أريحية. أو بمعنى آخر نقدروا نقولوا أن مفتاحنا للمستقبل، المفتاح للمستقبل هو ليدوكاسيون، هو الدراسة. فهذا تنسميوه عنوان أو لا بالأحرى شعار اللي كيف ما سبقنا قلنا في هذيك لاباج اللي فاتت تنسميوه كذلك سلوغان، إما تيتر ولا تنسميوه سلوغان. علاش؟ لأنه عندنا واحد الميساج اللي هو ما متوسعينش فيه ولكن مكملين بالصورة، ما عطيناش يعني داك لو تيتر اللي هو كامل، ولكن عطينا يعني بحال لي كلي زائد ان الصوره غادي تكمل لينا هذاك الميساج اللي عندنا في لو تيتر. دونك هذا تيتسمى لنا لو سلوغان، وعندنا هذا الشعار اللي هو في نفس الوقت كيف ما قلت لكم هو عنوان وكذلك شعار. إذا لاحظتوا هذه الصورة لاحظوها جيدا، فهي صورة جد معبرة بهذا المفتاح اللي هو كبير، هذا لو كلي هذا اللي تيجلس منه فوق منه أشخاص منهم اللي مسنين اللي عنده اللي آجي وكذلك منهم الشباب، وعندنا فوقه كتيبات اللي هما بأحجام مختلفة كذلك بالجانب ديالو. فلا لاحظتوا أن سوا غاديين سوا جايين سوا جالسين سوا واقفين، يعني في أي بوزيسيون في أي مكان فين ما كنتو، الرسالة الممررة هنايا لو ميساج فيكولي، فالرسالة الممررة وهي الدراسة، تيحثوا على الدراسة. كنتي جالس كنتي واقف كنتي غادي كنتي جاي، يعني الدراسة يعني. وكذلك ما خصوهاش لواحد الفئة معينة، بالعكس ما اقتصروهاش على واحد الفئة معينة، بالعكس سواء شباب سواء شابات سواء نساء سواء رجال، فكل شيء مطلوب أنه الدراسة والعلم والبحث. اللي ليدوكاسيون هي المفتاح ديال المستقبل في وجوه جميع الفئات. كيف ما قلت لكم ما تتقتصرش هاد الميساج هاد الممرر ما تيقتصرش على واحد الفئة معينة. فكلكو سوا عندنا هنايا لي فيات لي فام لي بيرسون يعني لي زاجي، وعندنا كذلك لي غارسون ميم لي بيرسون لي يعني كي ترافاي حتى هما يعني مطالبين باش بليدوكاسيون. فكل شيء هنايا اللي لاحظتوا قلت لكم غاديين جايين واقفين جالسين، يعني في اي بوزيسيون في اي مكان في اي وقت، يعني كاين واحد الميساج هو حاملين الكتاب حاملين يعني ليدوكاسيون. فكلنا الميساج الممرر انك خصك تقرا لجميع الفئات وجميع الناس تيمروا لهم هذا الميساج هذا. علاش؟ لان المفتاح ديال المستقبل هو ليدوكاسيون، المفتاح ديال المستقبل هو ليدوكاسيون. فالميساج الممرر يعني لو ميساج فيكولي هنايا شنو تيبغي يقول؟ il faut améliorer il faut avancer il faut progresser. يعني لاش؟ يعني pour tenir واحد المستقبل اللي يكون زاهر، يعني واحد سميتو pour arriver à l'avenir ou bien avoir un passe à l'avenir ou bien كذلك نقدروا نقولوا un clé à l'avenir. il faut s'éduquer يعني خاصنا نقراو وهادو كلشي المضمون هاد الصورة تيطالب وتركز على ليدوكاسيون. فما غاديش نبعدو نعاود لكم هاد الفكرة. فكيف ما قلت لكم المفتاح ديال لافونير اللي هو ليدوكاسيون، شنو تيقول لنا هاد الميساج الممرر عبر هاد لافيش هذا؟ واننا il faut améliorer il faut avancer il faut progresser. علاش؟ من اجل ماذا؟ pour arriver à l'avenir pour bien avoir un passe à l'avenir ou bien un clé à l'avenir. il faut شنو خصنا نديرو؟ il faut s'éduquer يعني خصنا نقراو، يعني ونقراو سوا جالسين سوا واقفين
سواء غاديين سواء جايين، يعني بجميع لي بوزيسيون. كان هذا هو الميساج الممرر. Petite C, le message véhiculé par l'affiche t'a-t-il marqué? Comment؟ يعني السؤال مطروح هنايا، هل الرسالة الممررة عبر الأفيش هل أثارت انتباهك وكيف؟ أعيد السؤال، هل الرسالة الممررة عبر الأفيش هل أثارت انتباهك وكيف ذلك؟ فالجواب وهو نعم، يعني ثار الانتباه. علاش؟ فهناك واحد الحاجة اللي هي غريبة في هاد لافوتو هادي، هو بالعادة أن الناس يجلسوا فوق المقاعد أو بيان لي بون ولا شي حاجة، ولكن هنايا جالسين فوقاش؟ فوق مفتاح اللي هو كبير، واحد المفتاح اللي هو كبير. الحاجة الغريبة هي أن الناس جالسين فوق مفتاح، بالعادة تيجلسوا فوق كراسي أو غير ذلك. من بين الأشياء اللي أثارت انتباهي كذلك أن جميع الفئات تقرأوا، كلهم حاملين الكتاب، من بينهم نساء ورجال، شباب بنات، واقفين غاديين جايين جالسين. تنكرر الهضرة حيت هذا هو التحليل ديال لافيش. إلا بغينا نجاوبوا على هذا السؤال ديال لو ميساج فيكولي بار لافيش تاتيل ماركي وكيف ذلك et comment. Oui, il nous a bien marqué parce qu'il y a une clé au lieu d'avoir un banc ou des personnes qui s'assoient. عندنا هنايا عوض أن يكونوا الناس جالسين فوق لي بون ولا الكراسي العاديين، فجالسين فوق واحد المفتاح اللي هو كبير، فهذا مما تيثير الانتباه. ماشي مألوف أن الناس يجلسوا فوق المفاتيح. المفاتيح خصصت يعني لفتح الأبواب، لذلك فمن الانتباه اللي غيثير الانتباه ديال الجميع كيفاش هاد الناس جالسين فوق هاد المفتاح. فكذلك كاينين اللي تيثير انتباه أن الناس اللي موجودين في الصورة في هاد لافيش هذا بدون استثناء، يعني سواء ذكور سواء إناث سواء رجال سواء نساء، كلهم يحملون الكتاب بدون استثناء. فهذا من بين كذلك الحويجات اللي تيثيروا الانتباه. يعني عندنا لي بيرسون كيف ما قلت لكم et les personnes sans exception il tient le livre et il lise. يعني عندنا هنايا جميع الناس تيحملوا الكتاب وتيقراو فيه. Petit B, j'analyse cette affiche pour en dégager le message véhiculé. نحلل هذا الافيش من أجل استخراج الرسالة الممررة le message véhiculé. فكيف ما حللت معكم هذاك الافيش، فالجواب ديالو هو pour arriver à l'avenir. غادي نفتحوا واحد القوس او بيان كذلك avoir un pass à l'avenir، يكون عندنا واحد المفتاح ولا واحد يعني كيفاش ندوزو لافونير. ان كلي à l'avenir، واحد المفتاح لافونير. il faut s'éduquer، يعني تنأكدوا على l'éducation، على التعلم ولا التعليم ولا الدراسة، ولا المهم تيبقاو كلهم تيصبوا في نفس النطاق. يعني pour arriver à l'avenir ou bien avoir un pass à l'avenir, un clé à l'avenir, il faut s'éduquer. C'est le message véhiculé par l'affiche t'a-t-il marqué. Comment؟ هل الرسالة الممررة عبر الأفيش هل أثارت انتباهك وكيف؟ يعني سبق وجبت لكم على هذا السؤال المطروح. فكيف ما تطلبوا وتتبعوا الكتابة، فحاولت أنني ندرج لكم هادو غيركم كوا، يعني رؤوس الأقلام اللي تقدروا أنكم تجاوبوا بهم، ولكن ماشي جواب محدد، ماشي هو جواب محدد، فقط أفكار نزلتهم لكم باش كل واحد يعتمدهم في الجواب ديالو. Oui, il nous a bien marqué parce qu'il y a une clé au lieu d'avoir un banc ou des personnes qui s'assoient. يعني اللي ارتار الانتباه هو هذاك المفتاح الكبير اللي نورمالمون الناس يجلسوا فوق واحد الكراسات، يجلسوا فوق لي بون هكا، ولكن حنا عندنا مفتاح جالسين فوق الناس. هذا مما يثير الانتباه، ومن غير المعتاد ولا من غير مألوف أن الناس يجلسوا فوق المفاتيح. من المعروف أنه المفتاح تنفتحوا فيه الباب، ما تنجلسوش فوقه، فهذا مما يثير الانتباه.
يعني oui, il nous a bien marqué parce qu'il y a une clé au lieu d'avoir un banc ou des personnes qui s'assoient. كذلك الملاحظ في هذا الافيش هذا les personnes sans exception il tient le livre et il lit. يعني الناس من مختلف الشرائح واقفين غاديين جايين جالسين، ذكور إناث ونساء ورجال كلهم بدون استثناء هازين الكتب ديالهم وتقراو. C'est une invitation à lire, à s'éduquer, à s'enseigner, s'informer et s'améliorer. فهادو كلهم مرادفات لبعضيتهم عندهم نفس المعنى، وهو التطور، القراءة، الدراسة، التعلم، فكلهم مرادفات لياش من أجل أننا نحققوا المستقبل ديالنا ويكون واحد المستقبل اللي هو زاهر. يعني ضروري وباش نوصلوا ليه خصنا l'éducation. Il faut progresser, il faut avancer pour faire toutes ces choses, il faut s'éduquer. يعني باش نوصلوا للمبتغى ديالنا خصنا الدراسة ثم الدراسة ثم الدراسة اللي تأكدوا عليها في هذا الميساج الغير مباشر اللي جا عبر هاد لافيش اللي عندنا هنايا، واللي تتمثل لينا في هذا المفتاح بهاد الاشخاص، بهاد كذلك بهاد l'éducation clé pour l'avenir اللي كما سميتو لكم، بهاد لو بتي سلوغان اللي عندنا، بهاد لو بتي سلوغان اللي عندنا. فهادو كلهم كانوا دي زانديس اللي تيأكدونا نفس الفكرة ونفس الميساج فيوكولي، نفس الرسالة الممررة اللي هي الدعوة إلى ليديكاسيون، التعلم والتمدرس، لأنه مفتاح المستقبل. Longue communication. Situer un élément dans l'espace par le biais des localisateurs. فهاد العنوان هذا هو تيطلب منا تحديد ان élément dans l'espace، يعني تحديد مكان واحد العنصر في الفضاء dans l'espace بواسطة par le biais des localisateurs، يعني واحد البيي ديال لوكاليزاتور اللي هما سو سون دي مويان، واحد الادوات اللي تنستعملوهم باش نحدوا تموقع الاشياء، اللي تنستعملوهم باش نحدوا تموقع الاشياء. فبار اكزومبل عندنا في هذا لافيش هذا، فعندنا هاد لومول، فتنقولوا هاد لومول بجانب هاد لو بول، ولا كذلك تنقولوا انه بجانب فوق طاوله وبجانب النافذه. فهكذا دواليك وغادي نطرقوا لهاد الصوره هذه وهاد لو سيبور هذا باش نشرحوه بالتدقيق. فببساطه ان العنوان تيطلب منا تحديد مواقع الاشياء. فعندنا في هاد لافيش هذا بزاف ديال الاشياء اللي كيف ما تشوفوا، فالمطلوب منا اننا سنحدوا المواقع ديالها. بماذا؟ كيف ما قلنا بواحد الوسائل اللي هما دي لوكاليزاتور، يعني سو سون دي مويان اللي تنستعملوهم باش نحدوا تموقع الاشياء. مثال عندنا في لاباج اللي هي 43 كاينين فيها جميع الادوات اللي تنستعملوهم. فعندنا pour, jusqu'à, à, vers, au dans, au en, au à, chez, sous, à gauche, à droite, devant, derrière, en face, après, par. كلهم هادو تيتسموا سو سون دي لوكاليزاسيون، هادو باش نحدو تموضع الاشياء. ضروري تنستعملوا هاد لي مويان هادو باش نحدو، يعني امام، خلف، وسط، داخل، خارج، باش نعرفوا واحد الانيه فين تتموضع واحد الشيء فين كاين، ولا واحد المكان فين كاين بالتحديد بالتدقيق. فتنستعملوا لي مويان ديال لوكاليزاتور، دي مويان دو لوكاليزاسيون باش نعرفوا التموضع ديالو بالتدقيق. فكيف ما تشوفوا هنايا عندنا سيبور. شنو هو السيبور؟ يعني عندنا دائما كيف ما تشوفوا في العربيه تنصيبوا نص الانطلاق، ولكن حنا ما عندناش نص هنا، عندنا واحد الصوره اللي غادي ننطلقوا منها باش نستخرجوا منها جميع العناصر وفين تيتموضعوا ولا فين تيتواجدوا. فهذا هو نص الانطلاق ديالنا، حنا مع ننطلقوا من هاد الصوره ديالنا، هذا هو لو سيبور تنقولوا له، يعني نص الانطلاق، او لا تنقولوا كذلك الحامل او الدعامه. الدعامه لاش؟ يعني هي اللي تدعمنا باش نستنبطوا منها جميع المعلومات. j'observe et je comprends، ألاحظ وأفهم.
J'observe la cuisine ci-dessous. ولاحظوا المطبخ أعلاه. Et je situe les éléments du tableau suivant par rapport à la table. وأحدد مواقع العناصر اللي في التابلو بالنسبة للمائدة أو بالنسبة للطابلة اللي عندنا في التابلو. هادو هما لي زيليمون اللي كاينين في لو تابلو ديالنا. فطلبوا منا خصنا نحدو هاد العناصر هادو اللي تتواجدوا تيتموقعوا على هاد البلاصه، على هاد الطابله هذا. يعني الا بغينا نحددوا كل عنصر فين جا، بحال بغينا نحدوا هاد العنصر هذا غنقولوا هاد الانيه هذه راها امامها كاينه لا طابل. ولا بغينا يعني اي حاجه ذكرناها خصنا نذكروا فيها لا طابل، حيت هو السؤال المطروح. لاحظوا هاد المطبخ هذا، وثم اننا نحددوا، المطلوب منا اننا نحددوا مواقع العناصر بالنسبه للمائده، بالنسبه لهاد لا طابل هادي. يعني غادي نحددوا كل عنصر، ولكن غنرجعوا فين كاينه بلاصتو بالنسبه لهاد الطابله. يعني هاد الشومينيو هذا ولا هاد المدفأة، يعني المكان ديالها بالنسبه للطابله، ولا هاد يعني هاد الوعاء، ولا بالنسبه هاد لو سميتو هاد الطبله، ولا اي حاجه في هاد المكان هذا ترجعوا ليه، تنشوفوا المكان ديالو تيتواجد بالنسبه لهاد لا طابل. يعني اي حاجه تنحدوها، ولكن ترجعوا اننا تنحدوها بالنسبه لهاد لا طابل هادي. فواش فوقها، واش تحتها، واش جنبها، واش بعيده منها، واش قريبه. فهذا هو اللوكاليزاسيون ديالها. يعني هكا خصنا نحددوها. غادي نشوفوا هاد لي زيليمون هادو فين جاو بالضبط بارابور لهاد لا طابل. فعندنا هاد الوعاء اللي غادي نرجعوا ليه من بعد. هاد الوعاء هذا اللي فيه الفارين، وبيان سمول او سميد ولا هكا. فبالنسبه للطابله فين تموضع، يعني عندنا راه تموضع فوق من الطابله. عندنا لو غروند بول سو تروف au-dessus de la table، يعني فوق من الطابله. هاد لو بول هذا راه تيتواجد au-dessus de la table. Tout simplement نقولوا le grand bol se trouve au-dessus de la table. فعندنا هاد لو شاز هذا، هاد الكرسي هذا، يعني خصنا نحدو المكان ديالو بالنسبه لهاد لا طابل. فغادي نقولوا ان هاد الكرسي تيتواجد تحت من لا طابل. لا شيز سو تروف سو لا طابل ا غوش. يعني كاين عندنا هاد لا طابل كاين فيها لا غوش ودغوا وفيها لو ميليو. حنا فين كاين هاد في الكرسي فين تيتموضع، يعني لا شيز سو تروف سو لا طابل ا غوش، كوتي ا غوش. كذلك عندنا هاد الوعاء ديال الطين، فغادي نحدو المكان ديالو بالنسبه بارابور لا طابل. فلو بو اون تير، هاد لو بو هذا اون تير كويت سي دوفون لا طابل دو كوتي دروا. يعني كاين هو امام الطبله من جهه ديال اليمين، من جهه اليمين. فكاينه هاد لو بو اللي هو من الطين امام هاد الطاوله من جهه اليمين. فكذلك مطلوب منا تحديد موقع هاد القنينة الخضراء توجد في الأعلى على اليسار ديال لا طابل، بالأعلى على يسار ديال هاد لا طابل. غادي نقولوا أن لا بوتي فيغ اي او à gauche de la table et en haut à gauche de la table. كذلك مطلوب منا تحديد المكان ديال هاد المول هذا او بيان لو بوال. فاما غنقولوا لا غروند بوال، اما غادي نسميوه بالمول. لا سا ديبون على كل واحد شنو غادي يقترح ليه كاسم. فانا غناخذو ك لا غروند بوال اي سور لا فينيتر ديغيير لا طابل. فإلا لاحظتوا دائما خصكم تذكروا لا طابل. حيت علاش؟ حيت هما طلبوا منا اننا نحدو كل جسم او المجسمات اللي عندنا هنا، ديال العناصر اللي عندنا هنا بالنسبه لهاد لا طابل. يعني ذكروا المكان ديالها بالنسبه لهاد لا طابل. خصكم تذكروا لا طابل على فان في شاك فراز. واخيرا عندنا هاد القطعه ديال الخضر، يعني غنقولوا هاد لا بلانش ا ديكوبي دون لو سول ا كوتي دو لا طابل. يعني هي كاينه في الارض ولكن قريبه من هاد الطبله. الا لاحظتوا اننا كلهم غادي نذكروا فيهم لا طاب. علاش؟ حيت هما مطلوب منا اننا نحدوا هاد لي زيليمون دو تابلو سويفون بارابور ا لا طابل. الجواب على هاد لا كيسيون هادي
دونك غادي نقولوا أن le grand bol se trouve au-dessus de la table. Le grand bol se trouve au-dessus de la table. بالنسبة لهذا الكرسي هذا la chaise se trouve sous la table à gauche. Sous la table à gauche. وبالنسبة لهاد الأنية الطينية le pot en terre cuit c'est devant la table du côté droite. C'est devant la table du côté droit. فبالنسبة لهاد لا بوتي فيغ فعندنا لا بوتي فيغ اي اون او دو لا تابل ولا نقدروا نقولوا تاني لا بوتي فيغ اي او اغوش دو لا تابل. ممكن ان نقولوها في الاعلى ديال لا تابل على الاعلى ديال لا تابل ولا ممكن ان نقولوا يعني كذلك على اليسار. فهذه هي اللوكاليزاسيون ضروري اننا لوكاليزيو الاشياء. La grande poêle est sur la fenêtre derrière la table. يعني derrière la table راها من ورا هذه راه كاينه من ورا لا تابل ولكن راه كاينه فين كاينه في لا فenêtre. La grande poêle est sur la fenêtre كاينه في لا fenêtre derrière la table. عندنا كذلك la blanche a découpé dans le sol à côté de la table. هاد la blanche a découpé هي قطعة فين غنصيبوها غادي نلقاوها في الأرض يعني في جانب ديال الطبلة. la blanche a découpé dans le sol à côté de la table. كانوا هادو لوكاليزاسيون من طرفي انا كيفاش نزلتهم ولكن ممكن انكم كل واحد كيفاش غيشوف تا موضوع ديال الاشياء بالعين ديالو كيفاش غيحددها. فكانوا هادو غير دي تروك اللي نزلتهم لكم هكا كمساعده فتيبقى لكم انكم تحدوهم وبطريقتكم الخاصه. شوفوا اشياء لاياش بغيتو تنسبوها. فغادي نمروا لجو رetiens. Page 43. Je retiens ce que je dois apprendre يعني شنو هما الحويجات اللي خصني نقبط ونستفد منهم. عندنا هنايا pour situer un objet, un lieu, un personnage dans l'espace, j'utilise l'expression suivante. يعني من أجل تحديد pour situer un objet من أجل تحديد شيء أو مكان أو شخص في الفضاء يعني dans l'espace j'utilise les expressions suivantes. أستعمل العبارات التالية. شنو هاد العبارات؟ à gauche de. à gauche de بمعنى على يسار شيء على يسار شيء ما. à droite de على يمين على يمين. au bout milieu de يعني على يمين هادي على يمين au bout ou bien au milieu de فتنقولوا هي وسط في وسط هذيك البلاصة في وسط هذاك المكان. à l'est de من جهة الشرق à l'ouest الغرب au fond de داخل أو في عمق الشيء. داخل داخل يعني داخل لو تيغوار داخل المنزل داخل شي حاجة المهم داخل. au fond de هي داخلة. devant بمعنى أمام derrière وراء. le long de بمعنى على طول. le long de على طول. près de قرب. à quelques pas بمعنى على بضع خطوات يعني شي حاجة اللي هي قريبة ولكن يحتاج ليها بعض الخطوات. à quelques pas على بضع خطوات. à côté de بجانب. non loin de ليس ببعيد من. ليس ببعيد من يعني شي حاجة اللي هي نقولوا راه ما بعيداش من هاد الحاجة راها ما بعيداش من هاد الحاجة. non loin de. فهادو هما لي لوكاليزاتور. هادو هما لي لوكاليزاتور لي موين اللي تنستعملوه باش تنحدوا التموقع ديالنا يعني فين يتواجد واحد الشخص او بيان واحد لو ليو او بيان واحد الشيء. يعني اما تنكونوا تنتكلموا على واحد الشيء ولا على واحد المكان او بيان تنتكلموا على واحد لو بيرسوناج على واحد الشخص. فهادو ثلاثه الحويجات اللي هما تنستعملوا فيهم هاد لي لوكاليزاتور باش تنحدوا المكان ديالهم. فعندنا في هذا التابلو هذا لي لوكاليزاتور يعني الوسائل اللي موين باش نحدوا كيف ما قلت لكم واحد المكان ديال واحد الشيء او ديال واحد الشخص ولا كذلك ديال واحد المكان ولا واحد البيرسوناج ولا واحد الشيء. فعندنا pour jusqu'à à vers سونس يعني ديالها شنو هو المعنى ديالهم.
وفاش نستعملوهم. هاد les 4 moyens عندنا pour jusqu'à à vers تنستعملوهم في لا destination. شنو بمعنى لا destination؟ هنا جاتنا يعني تتحدد لنا الوجهة أو الاتجاه. الوجهة أو الاتجاه. عندنا هاد dans, en, à, chez, sous, à gauche, à droite تتحدد لنا لو lieu، تحديد المكان. تنستعملو هاد لي مويان هادو بسبعة بهم، فتنحدو بهم باردون بثمانية بهم، تنحدو بهم المكان. devant, derrière, en face, après. فهنا غون يعني شي حاجة اللي تنكون تنحدو فيها الترتيب، يعني جا وراء ولا خلف، أمام. فهادو devant, derrière, en face, après تنحدو بهم الترتيب. par يعني شي حاجة اللي تنقولو فحال تنسافر من هاد المدينة، أمر باغ يعني تنمر على مراكش. هذيك باغ هي على. باساج يعني شي حاجة اللي فيها المرور، تتمر على واحد المنطقة، تنسافر من منطقة مرورا أسافر إلى أكادير مرورا بمراكش. مرورا هي الباساج اللي تدوز عليه، هو الممرات. باساج تنستعملو فيها با. هادو دي مويان اللي كيف ما قلت لكم تنستعملوهم لتحديد شيء أو مكان أو شخص. تنستعملو هاد لي لوكاليزاتور، وهما تنقسموا بدورهم الأربعة على حسب المعنى. يعني كاينين لي لوكاليزاتور اللي تيحدوا لينا الوجهه او الاتجاه، كذلك لي لوكاليزاتور اللي تنستعملوهم فقط هما اللي تنستعملوهم في المكان، وكذلك عندنا على حسب الترتيب، يعني في واحد الترتيب ديال الوليدات اللي تيكونوا واقفين ودايرين واحد النظام على حسب يدخلوا الاقسام، تنقولوا هذا راه خلف هذا في اللور، هذا في الامام، هذا المهم على حسب الترتيب. هنا باغ يعني كاين واحد الباساج ولا واحد الممر اللي تندوزو منه، تنعبروا من مدينه الى مدينه ولا هكا، فتنستعملوا هاد باغ، هاد اللوكاليزاتور ديال باغ. كان هذا هو الشرح ديال جو روتيان سو كو جو دوا ابروندر، اللي خصني انني نقبض ونفهم. Je m'exerce à partir de ce plan. هذا هو le plan ديالنا. À partir de ce plan, je dis si ces phrases sont vraies ou fausses. يعني من خلال هذا التصميم هذا اللي هو هذا الامام ديالكم، اقول ان هاد الجمل واش هي هاد لي فراس اللي اسفل، هاد لي فراس هادو واش فغي او بيان فوس، يعني واش هما واش صحيح ولا خطا بالنسبه لهاد الجمل هادو. فعندنا لا بروميير فراز شنو تتقول؟ عندنا لا بروميير فراز تتقول لا بوست اي اون فاس دو مارشي. لا بوست اي اون فاس دو مارشي، هل صحيح ام خطا؟ غادي نرجعوا للتصميم باش نتاكدوا واش صحيح ولا خطا. فبالنسبه للتصميم عندنا هذه هي لا بوست وهذا هو لو مارشي. لا بوست اي اون فاس دو مارشي جوست، يعني عندنا صحيحه راها البوسطه امام مقابله ديريكتومون مع المارشي، فصحيح غنديرو فغي. غادي نشوفوا لا دوزيام فراز. فدرنا فغي بالنسبه لا بروميير فراز. بالنسبه لا دوزيام فراز، le supermarché est en face de l'hôpital. le supermarché est en face de l'hôpital. كذلك غادي نرجعوا للتصميم. فبالنسبه للسوبر مارشي هو هذا، وبالنسبه للوبيتال فتيتواجد هنايا في هذا المكان هذا اوبيتال. يعني من يطلبوا منا ان لو سوبر مارشي اي اون فاس حتى هو مقابل مع لوبيتال، فخطا يعني فوس، خطا لانه بعيد بزاف، فكاينين بزاف ديال لي ريو اللي بيناتهم، دونك غنقولوا فوس. La troisième phrase, le théâtre est à côté de la poste. Le théâtre est à côté de la poste. فبالنسبة للتياتر هو هذا تيتواجد في هذا المكان، وبالنسبة لا بوست فهي في هذا المكان، دونك راها بعيدة عليه ماشي اون فاس. لي اون فاس دو لا تياتر اللي كاين عندنا هنايا لا بونك اي اون فاس
de théâtre. ما بالنسبة la poste فراها très loin de la poste يعني très loin على la poste. فعندنا la dernière phrase la Marie est dans la rue de France. la Marie est dans la rue de France. فغادي نمشيو للتصميم كذلك باش نحدو الموقع ديال لا ماري ونشوفو لا رue de France فين تتواجد. فلا ماري تتواجد هنايا rue de France دونك كاينه لا ماري في لا rue de France. اذا صحيح جوست يعني غادي نديرو vrai. دونك توصلنا ان عندنا دو فراز vrai و دو فراز اللي هما خطا. فغادي نشوفو لا بروميير فراز هي vrai, deuxième faux. Théâtre est à côté de la poste, faux. La Marie est dans la rue de France, vrai. Petite B, à partir de chaque illustration, je réponds aux questions correspondantes. فعندنا يعني من خلال هاد الصور المرفقة هنايا هاد الإليستراسيون اللي عندنا خصنا نجاوبوا على هاد الأسئلة المطروحة. هناك أسئلة مطروحة يعني عندنا هاد الإليستراسيون تنشوفوا الأشياء اللي فين تتواجد وكذلك تنجاوبوا على لي كيستيون. L'illustration, l'oula, la question. Où se trouve le téléphone? Où est le chien? Le téléphone كاين عندنا فوق من الطبلة. إذا غادي نقولوا بلي le téléphone est sur la table. Le téléphone est sur la table. Où est le chien? Le chien, الكلب تحت الطاولة. تحت الطاولة. Le chien est sous la table. Le chien est sous la table. غادي نمروا للإليستراسيون الثانية. فعندنا هذه هي l'illustration. Où est l'assiette? Où est l'assiette? فين هو الصحن؟ L'assiette est au milieu. L'assiette est au milieu. كاين في الوسط. Ou bien نقدروا نقولوا أن l'assiette est entre la fourchette et le couteau. Et entre la fourchette et le couteau. Ou bien نقولوا tout simplement l'assiette est au milieu. كاينة في الوسط. نمروا للإليستراسيون نيميرو 3. فعندنا هنايا هاد السيارة وكاين واحد راجل يعني واحد لا فام. Où est la femme? Où est la femme? Où est l'homme? فين هو الرجل؟ فين تتواجد الرجل؟ وفين تتواجد المرأة وفين تتواجد الرجل؟ La femme est à gauche de la voiture. La femme est à gauche de la voiture. بالنسبة للhomme, l'homme est à droite de la voiture. L'homme est à droite de la voiture. خصنا نحدو المكان ديالهم حيت ما تيتواجدوش في نفس المكان يعني هما في نفس المكان ولكن ماشي نفس لو كوان. يعني غادي نقولوا بان المرأة تتواجد على اليمين والرجل يتواجد على اليسار. La femme est à gauche de la voiture, l'homme est à droite de la voiture. L'illustration numéro 4. فعندنا هذه هي l'illustration. Où est l'avion? La question, où est l'avion? المطروح وهو أين تتواجد الطائرة. L'avion est en haut dans le ciel. الطائرة بالأعلى في السماء. L'avion est en haut dans le ciel. La dernière illustration. La question, où est l'étagère? يعني فين تتواجدوا l'étagère. Ou la deuxième question, où est le tableau? Où est le tableau? فباش نحدو الموقع ديال واحد الشيء تنحدوه بالنسبة لواحد آخر تيكون حداه. فبالنسبة لنا هنايا ليتاجير غنحدوهم بالنسبة للصورة والصورة غادي نحدوها بالنسبة ليزيتاجير. دونك لا ريبونس غتكون كما يلي. Où est l'étagère? L'étagère est en bas du tableau. L'étagère est en bas du tableau. Où est le tableau? Le tableau est en haut de l'étagère. Le tableau est en haut de l'étagère. Petite C aide Karim à retrouver le chemin de la gare. فهنايا كريم تيطلب المساعدة كيفاش يوصل لاغار. Bonjour, aidez-moi à retrouver le chemin de la gare. يعني تيطلب كيفاش انه يتوصل يعرف كيفاش يمشي حتى لاغار. فهنايا حدوا لينا عطاونا واحد الشيما يعني باش نوصفوا هاد الطريق هادي اللي تتوصل لاغار. يعني غادي تقول له بلي خاصك تمشي تو دروا وغتوصل واحد توصل واحد الكروازمون عاد عاوتاني تمشي تو دروا توصل الكروازمون الثانيه وتمشي تو غوش وتوصل يعني الكروازمون
ويعني وتمشي تاني تو دروا وتبقى حتى وكان غتتلاقى مع لا غار تو اون فاس معك. فغادي نشوفوا الجواب. فغادي نقولوا له باش نوضحوا ليه الطريق اللي غيمشي منها. فنقولوا له vous marchez tout droit, vous marchez tout droit jusqu'au premier croisement, jusqu'au premier croisement. Vous retournez à droite jusqu'à la deuxième croisement, la deuxième croisement. Après, vous allez tourner à gauche. Premier croisement, vous allez tourner encore une troisième fois à droite et vous allez jusqu'à arriver au deuxième croisement. Juste après, vous allez tourner à droite et vous allez trouver la gare juste devant vous. فهذه هي الطريقة باش غادي نشرحوها الكريم باش يوصل لاغار. فكيما قلت لكم vous marchez tout droit jusqu'au la première croisement. Vous retournez à droite jusqu'au la deuxième croisement. Après, vous allez tourner à gauche. Premier croisement, vous allez tourner encore une troisième fois à droite. Et vous allez jusqu'à arriver au deuxième croisement. Juste après vous, vous allez tourner à droite et vous allez trouver la gare juste devant vous. فإلا لاحظتوا غادي تلقاو لي كروازمون عندنا هادي وهادي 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 وهادي. دونك عندنا شحال من كروازمون؟ عندنا 1 2 3 4 5 اللي فيهم 4 كلهم دروا وحده اللي هي غوش. فلاحظوا بلا هاد الكلمات ديال كروازمون غتبقى تعاود وكذلك دروا. فدروات يعني الاتجاه ديال يمين حيت هو دائما غادي هكا. هذا هو لو سونس ديال الاتجاه ديالو، هذا هو المنحى ديال الاتجاه ديالو. فهو اذا غادي نبقاو نديروا لا ريبيتيسيون ديال لي كروازمون حيت عندنا شحال ملتقى الطرق هنايا؟ عندنا 1 2 3 4 اي 5 عاد غادي نوصلوا لاكا. فضروري من لا ريبيتيسيون باش غادي انديكيو ليه لهاد لو ميليو هاد المكان. فكذلك خصكم تستعملوا شنو خصنا نستعملوا هادوك، نستعملوا لي لوكاليزاتور، يعني هادوك لي مويان اللي تيحدوا لينا المكان ديال لو ليو. ضروري ما تستعملوا لي لوكاليزاتور، راه كاينين في جو روتيان في لودو ديال هاد الباج اللي كاينين في لاباج 43. دونك غادي نعطيكم هاد سميتو نجاوبوا على هاد السؤال كتابيا. Tissé aide Karim à retrouver le chemin de la gare. Vous marcherez tout droit jusqu'au premier croisement. Vous retournez à droite jusqu'au la deuxième croisement. Après, vous allez tourner à gauche. Je répète. Vous marcherez tout droit jusqu'au premier croisement. Vous retournez à droite jusqu'au la deuxième croisement. Après, vous allez tourner à gauche. Premier croisement, vous allez tourner encore une troisième fois à droite. Et vous allez jusqu'à arriver au deuxième croisement. Juste après vous, je répète. Premier croisement, vous allez tourner encore une troisième fois à droite. Et vous allez jusqu'au arriver au deuxième croisement juste après vous. Vous allez tourner à droite et vous allez trouver la gare juste devant vous. Je répète, vous allez tourner à droite et vous allez trouver la gare juste devant vous. Et enfin, mes chers élèves, n'oubliez pas, avant de quitter la vidéo, de vous abonner sur ma chaîne YouTube. Bonne chance, bon courage et bonne santé à tout le monde. لا تنسوا الاشتراك في القناة وكذلك الضغط على زر لايك وزر الجرس ليصلكم مني كل جديد. بالتوفيق للجميع. دمتم في أمان الله وحفظه.